السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، خواتاتي، صحاباتي، المهمات العزيزين على قلبي، واحد ال mini vlog في مدينة الوالدية، واخا غيتحط معطل، نتوما عارفين الظروف ديال الوفاة وداكشي. شكرا لكم بعدا على التعازي كاملين، الله يجازيكم بخير. وانا من عشاق هذه المدينة هذه، وكاينين المعارض، حنا حدا السيرك، كاين هذا المعرض هذا رائع جدا. انا كتمت الصوت كاع، حيدت الاصوات لان كاين الصوت ديال الموسيقى وديال الاغاني وديال داكشي. حنا مازال عندنا الحزن هذا، ما بغيتش كاع نحط. حتى جيت للدار عاد بديت كنصور نحط الصوت ديالي. نتمنى الجولة تنال الاعجاب ديالكم. كاينين اواني بلاستيكيه رائعة بنات الخير ب3 دراهم، يعني هبشي وروني. انا عارفه العيالات عزيز عليهم هاد الطبيصلات وهاد الشباكي، الغريفات ديال الحمام، السطوله، البانيوات، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. كاينين هاد السيكان هادو ديال الحمام ديري 260 ريال. كاينين السيكان الكبار حتى هما اللي كنهزو فيهم الحوايج ديالنا ديال الحمام. كاينين هاد اللوازم ديال البحر حتى هما يا 13 درهم، 3 دراهم. الالعاب ديال الدراري الصغار، المحيكات ديال القدامى بنات الخير، الالعاب، يعني الملتزمات ديال البحر، الفيطات، من كل فن طرب، يعني هبشي وروني. المعرض بنات الخير راه مازال مستمر حتى النهاية ديال 15 شهر 9، لان كاين عندهم واحد الموسم ديال مدينة الوالدية غيعمر نهار السبوع ديال العيد ديال ذكرى المولد النبوي. كاين الخريقات ديال الحمام، كاينين هاد السطوله وهاد البانيوات رانا قلتها، هاد الطبيصلات هكا بالنسبة للبحر. كاين هاد الفيزان تا هما 3 ديال الدراهم، يعني التشكيلة رائعة الصراحه، 3 دراهم لا غلا على مسكين. هبشي وروني بنات الخير. الشبيكات ديال الحمام، هاد الحصالات ديال الوليدات، هادشي الملتزمات ديال البنيتات، من المقيبطات، من البوندوات ديال الشعر، اللي بغيتي بنت الخير. يعني ومني كيقرب يسالي المعرض راه كيرخصوا الثمن بزاف بواحد الطريقة غريبه. هاد الحصالات هادو كلشي ولا كيجمع فيهم فليسات. الا طول ربي في العمر، يعني من هنا وانت كتجمعي حتى الصيف ديال العام ماجي، تلقاي راسك جمعتي باش دوري تكوني مع راسك. هادو ال solde ديال 5 دراهم، solde à la mode. انا حيدت الصوت حتى جيت للمنزل عاد كندير الصوت ديالي. ايوا هاد الفيليلات تاهما 5 ديال الدراهم، 5 دراهم بنات الخير. يعني هبشي وروني وشري لبنيتك وليداتك داكشي كاع اللي خاصك. وهاد الكويسات تاهما 5 ديال الدراهم، فيهم لوينات رائعين واشكال زويونه. وما يخفاكمش الصيف الانسان راه كيبغي يفوج ويبغي يبدل داك الروتين ديال العام كامل ديال المدرسه. تكون بداية الدراسة ان شاء الله موفقة يا مولانا الكريم، الله يوفق كاع الوليدات. هادو ديال العطريه تاهما 5 ديال الدراهم. المهم هادشي كامل اللي كتشوفوا فيه 13 درهم، 5 ديال الدراهم ما كتعداهاش. نتمنى دائما نكون خفيفة ظريفة على القلوب ديالكم. solde à la mode. ومدينة الوالدية راه معروفة بالمحار والاجواء ديالها الرائعة جدا ما شاء الله. انا شخصيا كتعجبني. وما كاينش غير هاد المعارض بنات الخير، كاين عده معارض، يعني كاينين شي 3 ولا 4 ديال المعارض في مدينة الوالديه. انا مولفه تنجي في البدايه، ولكن مع الظروف ديالي ما جيتش حتى لهاد السيمانة الاخرى، لهذا الفيديو غيتحط معطل. هنا عند مول الزرابي l'anti-tache 380 درهم، زربيه رائعين صراحه، حتى اللوينات حتى هما مزويونين. وعاد زيد قال لك مازال غيزيدوا ينقصوا في هذا الشيء، يعني دابا هذا غير الثمن مبدئي، لان الوالدية ما عمرها عمرات بهاد الكمية ديال البشر اللي جا هاد العام. ما شاء الله تبارك الرحمن، جا فيها بنادم لدرجة الناس مساكن ما لقاوش الكرا، الكرا ما لقاوش فيها نهائيا. وهنا كاينين المخدات، كاين ديال 25 درهم، كاين ديال 70 درهم. المهم هاد الزريبيات هادو ماشي l'anti-tache، هادو العاديين، زربيه موكيت. وكاينين l'anti-tache اللي هما من الجهة الثانيه، كاينين ديال الكوزينة الكبيرة والصغيره. كاين هاد les ors 120 درهم بالمخدات ديالهم، الثوب ديالهم رائع. كاينين هادو ديال الكوزينة وديال ال couloir، عفوا، ديال ال couloir تا هما يا anti-tache. وهادو الكبيرة والصغيرة كتبدا من 150 درهم، 250 درهم. على حساب ال métrage، يا كبيرة يا صغيره. نتمنى حباباتي نكون دائما خفيفة عليكم. هادشي اللي غنقولوا، اللي تهلا يتهلا في صحيحته، تهلا في وليداتو وينبسط ويخرج. الحياة قصيرة جدا، الانسان يستمتع بها، علاش لا؟ لان ما نضيعوهاش غير هكاك. هادو كيديروا 500 درهم بنات الخير، هاد الزرابي هادو الكبار 500 درهم، هادو زربيه موكيت. وهنا الخويتمات، ولدي تا هو جا شرا هادوك السناسل، قال لك لا لا، هادو ب 13 درهم هاد السنيسلات. وهاد التعالق هادو ديال الاولاد كيجيو هكا شبابيين، بالنسبة اللي عنده الدراري ولا اللي بغى ياخذهم هكا شي cadeau لشي وليدات ولا شي حاجة ولا شي دراري شباب، علاش لا؟ المهم souvenir كيبقى زوين. وكاينين هاد التعالق ديال المفاتيح حتى همايا، هادشي كلشي هنايا 13 درهم. وكاين العقيق، بنتي خدات العقيق ب5 ديال الدراهم، هاد العقيق الملون هذا وهاد الخضر خداتو بنتي غير ب5 ديال الدراهم، لان من عشاق هادشي. وهادو الطليمطات ديال البروكار كانوا 120 درهم، دابا دايرين ليهم solde 70 درهم. ثم اشكال جد رائعه. وعاد اللي فيهم الزقلي قال لك ب50 درهم. انا واحد النهار والله العظيم واحد العام خديت طلامط ب 30 درهم ديال المبره، دابا اكثر من بداية كورونا تقريبا، صبني وردي صراحة الله، وباعهم ليا غير ب 30 درهم. بقى عنده غير شوية ديال العبار قصير وباعهم لي بداك الثمن، باقي عندي لحد الان صراحة الله. هاد البروكر الرائع، هذاك اللي في القنت، هذاك اللون تبارك الله زوين turquoise، هذاك اللون عجبني انا. وانا نخليو كاع حتى ينزلوه اكثر من 70 درهم ونمشيو ناخذوه. هنا 25 درهم الرومي، وما ادراك ما الرومي. وعاد زيد كيخيط لك ديك الساعة وكيعمر لك المخاد ويقاد لك. بالنسبة للناس اللي ساكنين هنايا في الوالدية والمدن المجاوره، من الناس اللي جاية من بعيد تقدر تاخذ غير العبار اللي عندها exacte صافي، وتمشي حتى للمدينة ديالها وتخيطو. لا اله الا الله محمد رسول الله. اشياء رائعة صراحة. يعني هذا غير معرض واحد انا اللي تساليت فيه صراحه، لان ما مشيتش للمعارض الاخرى. كاين ديال الصناعة التقليديه، كاين اللي فيه الزيوت، كاين داكشي كتير. شو هاد الزريرق هذا شحال جا غزال الصراحه، جا زويون. ما نعرف واش الذوق ديالي غيعجبكم ولا لا، انا عجبني داك الزريرق 29 درهم. ولاش لا، هادو مخيطين ديال مواليهم. كاينه ديك المبره اللي كنت واخده انا بحال هذيك ولا العظيم بحال هذيك 30 درهم، دابا هذا ديال مواليه. وهنا تنقول لكم بنات الخير شكرا لكم، مع السلامة والى اللقاء. هنا السيرك، جيبوا وليداتكم يلعبوا ويفوجوا باش يدخلوا ان شاء الله بداية دراسة جديدة وعام جديد ان شاء الله علينا وعليكم. والله يرزقنا القوة والله يعطينا الصبر مع وليداتنا يا ربي حتى نشوفوهم في اعلى المراتب. هذه هي الخرجه ديال المعرض كامل، خديته لكم من برا. ومع السلامة والى اللقاء في فلوق ثاني ان شاء الله.